إلى 60% من شعبنا اللبناني بكل الطوائف. انتو زودتوها كتير، اللي بيزيد عن حده بيقلب ضده، هيدا مثل يا أنانيين. انتو 60%. اعطوني اوتوستراد بالعالم، اعطوني اوتوستراد دولة عربية، دولة عربية ما احكي، مقرف وعجقة وضجيج مثل عنا بلبنان. أنا الدكتور أحمد، طب نفساني. الله علمني طب النفس، الله على كتر ما كنت صلي من 11 سنة وأقرأ قرآن كريم، وأكبر دليل مع كتبت ورقة طب نفساني نزلتها على الجامعة الأمريكانية، صاروا يتقاتلوا عليها الدكاترة، مين بده يقراها أول واحد، مين بده يشوفها أول شي بالجامعة الأمريكية. وهلا بس يشوفوا الفيديو حيعرفوا. عزميمير، إذا واحد بيوقف ثانية على الأوتوستراد بتزمره، اللي بيزيد عن حده. الجيش كيت الجيش مع خبر شو عم تعملوا. وأي ساعة بينزل الجيش عادي نسبة 60% إن شاء الله قريبا. البالون انفخوا كتير، البالون انفخوا بيفجر بيفجر. نفس الشيء للجيش والبني آدم نفس الشيء. إذا الواحد بيوقف ثانية بتزمر. أنت لما تسوقوا كاميونات، أنت لما تسوقوا باصات، ولما تسوقوا موتوسيكلات، واللي معن سيارات بالأشكمانة حاطين لها فقعات أصوات ومقرف. وبشر الظالم بالظلم، القرآن الكريم هيك بيقول. أنا ما بحكي كلمة من عندي ولا كلمة. القرآن مش على كيفي، مش على كيفي ولا مش أو مش على كيفكم. القرآن الكريم بيقول، والله قال بشر الظالم بالظلم. والله هيدا تقلب ضدكم يعني. زمامير وعجقة وقرف. وإذا أنا بشتغل بكافيه على الأستراد، إذا عم بحكي معي زبون بده يطلب شيء ما بسمعه، ما عم بسمعه. أنا تأخرت كتير لنزل الفيديو، ما كان معي وقت. العالم على ظهر القمر، العالم طلعت على الفضاء، شافوا الفضاء والكواكب. نحن بلبنان بعدنا بقرف. اصوات الكاميونات، الكاميونات بلاقيه فاتح زمور وبده يطلع على غيره. الباصات مع زمامير مقرفة بيزمروا، بتزمروا لوحدكم لو لك. هديك المرة اجى حدا، انا من منطقة في عندي جاري بامريكا وابنه مجنس، معن جنسيتين، هو ابنه امريكاني، جاري الثاني بعيد عني 5 امتار بفرنسا، هو ومرته مجنس فرنساوي. انا معي خبر شو بيصير بكل دول العالم، ومعروف انا من انه هلا بيعلقوا عندي هون. وكرمال المفلسين المرضى نفسيا ما يعلقوا علي عندي. انا مشهور بذكائي بلبنان، مضطر اقول هالكلمة بس بلبنان. خففوا زمامير. ان الله حرم الظلم على نفسه، حتاكلوها. تذكروا هذا الفيديو للتذكير، حتاكلوها. خففوا زمامير وقرف وعجقة، وفي ناس مريضة، في ناس دينار بتوجعها، في ناس الطبع هذا طبع الله خلقه، ما فيها تتحمل هالعجقة. لكن إذا واحد عم يدق لنا على التليفون بشغل، ما أحكي بشغل، اللي والله ما عم نسمعه، ما عم نسمعه. ماشي. وأنا بس ينزل الجيش عايز نسبة من الشعب 60%، أنا حكون حد منهم، أنا نازل حد الجيش، لأنه أنتم شعب ما بقى يجي إلا بالدعس، أنتم شعب ما بيجي إلا بالدعس، بالتكسير، بالتكسير. أستاذ مقرف لك، اجوا من برا، من فرنسا، اجوا لعنا من منطقتنا، قالوا لي عصفورية. اجى واحد من كسروان قالوا لي عصفورية. استراد عصفورية بكل معنى الكلمة. يعني عم تضحكوا العالم عليكم، ما تضحكوا العالم عليكم والله العظيم. لك كل ما واحد وقف ثانية على الطريق وثانيتين بيفتح زمور عليه باب، يعني انتم مجانين، ما نص الشعب جن يعني. بس لبنان على الحفة، وضع لبنان على الحفة، ما ترموا تحت. انا عم شوفكم عم ترموا تحت، عم ترموا للبنان على الهاوية. ما ترموه، ما ترموه. الواحد بيزبط شوي، بنرجعه للبنان على الحفة، بنزبط شوي يعني بالمنطق. انا شايف الشعب خري على حاله، انا اللي بشوفه الشعب خري على حاله، شعب مقرف. هاي نسبة 60% بقصد، مع احترامي لل 40% الباقيين. المحترم يحترم، المحترم يحترم. في 40% من اللبنانيين شعبنا محترمين، كل الطوائف. أنا دايما بحكي بكل الطوائف، بكره اللي بيحكي على طائفة وحدة. هالعجقة وهالزمامير وهالقرف، الموتوسيكلات، اليوم موتوسيكل فتح بطرابلس على البالما عامل حادث، الله يزيد ويبارك. أنا فرحت من قلبي، من قلبي، لأن هذا الموتوسيكل فتح وقت اللي بيسحب بنحب منه هون بكسروان ديني بيفخطها، بيفخط لي ديني، بيضايقني، عم يضايقني حرام. بالقرآن وبالإنجيل ما في دين بالعالم بيقبل إنك تضايق غيرك، ما ممنوع، ما فيك تضايق غيرك، محرم. لك في قبر بدك توقعه بقلبه، حتوقعه بالقبر، ما حدا حياخد معه شيء. عن جد شيء مقرف، شيء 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 مش بالعقل، مش بالعقل. الله ما حدا شافه بس عرفناه بالعقل. الكاميون بلاقيه فاتح زمور، وانتو الكاميونات شو عم يصير معكم؟ الكاميونات زمورك انت بيفخط الراس. لك في عالم مريضة خوف الله، بكره حتمرض، بكره امك حتمرض، اختك حتمرض، كل حدا معرض يمرض، كل حدا. انا بعرف شو هي ضربة الله، اصعب شيء بالعالم، بالعالم هي ضربة الله. ضربة الله. أنا الله ضربني إياها مرة، إذا الله أحب عبد ابتلاه وشالني منها. بس الله ما بيشيل الظالم. بالقرآن الكريم مكتوبة، وبكل الأديان مكتوب، الإنجيل وهيدا وبالتوراة، الله ما بيشيل الظالم، الظالم بس يوقع الله بيشيله. إن الله يكره الظالمين ولا يحب المتكبرين. تفنيص وتكبر، لك روح فنص على حالك، عمين ما تفنص، عمين من هالتفنيص تبعكم. أصوات بالسيارات بيركب فقعة، لك ما معك عم تاكل، لك منك نوري، لما مرتك عم تشحت على التيك توك، مرتك مبينة بزازة ومبينة كل بضاعتها على التيك توك وما تشحت وطالعة متفنص على مين؟ كل حدا استخف بعقلي بهالبلد حسبته بنفس اليوم ودفعته الثمن غالي بنفس اليوم. ما تستخفوا بعقول البشر. بعد في بلبنان أدمغة، في عنا أدمغة وأنا واحد منهم، أعوذ بالله من كلمة أنا. ماشي، أنت المريض نفسيا، أنت المشكلة نفسيا منك أنت، أنت اللي عندك وهم، أنت الوجودي بيلغي وجودكم، أنتوا يلي بتنقهروا من كلامي لأني صح. أنا في ناس كتير بتنقهر من كلامي لأني قانون. إيه القانون بيجيب مصاري، القانون بيمشي البلد، القانون بيجيب أمان يا فاسدين. بس ها نصيحة، النصيحة كانت بجمل، النصيحة كانت بجمل قديم، ها حقيقة. الجمل غالي، ياخذوا الجمل لحدا لحتى ينصحهم، ها نصيحة. زمامير وعجقة وقرف وما بعرف شو، هيدي خففوها على كل أستراد لبنان، على أستراد لبنان كله، هيدي خففوها. صاحب الحق سلطان، أنا صاحب حق، بدي أجيب حقي بالقوي، بالقوي بدي أوقف الأصوات، بدي أوقفها بالقوي. الله ما ظلمني والله ما ضايقني، أنت بدك تضايقني يا لبناني؟ أنتو؟